اجى الاسعاف اخذتني على المشفى لانه كنت مريض سل. فالدكتور قال لها انه هذا ما بيعيش، بده يموت، في اخذ ادويه. فاعطوني ادويه، قال لي هذا ادويه ل 20 يوم، اذا عشت بعد 20 يوم اذا كنت عايش رجع لعندي لاعطيك ادويه. عمر الشغري من مدينة بانياس قرية البيضاء. تهمتي قتل ضباط، مشاركة بالثورة، إعلام وكل شيء ممكن الواحد يقوله تحت الضرب والإجبار. آخر اعتقال كان بتاريخ 16/11/2015 وكان عمري 17 سنة. تم إطلاق سراحي بتاريخ 11/6/2015 من سجن صيدنايا العسكري. إذا الواحد بده يسكر فرع 215 فما بمشي الحال الواحد يسكره بدون ما يسكر التصفية بإبر الهواء، لأن هذا شيء يومي بيتم يوميا حوالي الساعة 47 دقيقة للساعة 8. في رقم محدد بده إياه السجان من عدد الموتى، يعني كل يوم بدهم 40 هذا الشهر، تمام؟ إذا مات 37 قديش بنقص من 40؟ 3. فبيزيعوا أسماء 3 أشخاص حتى يطلعوا يتصفوا بإبرة الهواء. فبيزيعوا 3 أشخاص أسماءهم، بينطقوا حسب شيء محدد، بياخذوا هالأشخاص بكلبشوها لورا، بيطمشوهم، بيطلعوهم على طابق الأرض، بعدين بينزلوهم تحت الدرج، وهنيك في شوية أكياس شمينتو بيحطوهم بالنص، بيفتحوهم على الأرض، تيجي الإبرة وبيموت. 2 دقيقة كحد أقصى أو 3 دقائق بكون ميت خلال إبرة الهواء، بيموت الشخص. ضليت لحالي شهور، بعدها تحولت على فرع 248. ومن فرع 248 حولوني على الشرطة العسكرية بالقابون. الشرطة العسكرية بالقابون طلعنا على الجبل، دخلنا على صيدنايا. أول دقيقة بصيدنايا تمنيت اني ارجع على سرية المداهمة والاقتحام، تمنيت اني ارجع على فرع 215 وعيش فيه 200 سنة تعذيب مقارنة مع اصوات التعذيب بصيدنايا. يعني هونيك ما بس قلبك بيرجف، هونيك بسجن صيدنايا صوت التعذيب مختلف، الخوف اللي بقلبك يعني مختلف، مو مثل باقي الافرع. بصيدنايا كان نظام انه بيجي سجان مع الصخرة، بيحطوا الاكل قدام مهجعك، بتطلع الصخرة لبرا، بيجي السجان ببلش فتح الابواب، بيفتح الباب،
هسا في شيء بسيط جدا، جاط الاكل او السطل شو بده الواحد يسميه، عريض، مع انه فاضي غالبا، في شويه كسرات خبز، شويه برغل او شويه رز، وسطل شاي غالبا مغلى بيحرقونا فيه. الخوف كان لما هالشخص يلي كانوا يسموه رئيس المهجع، بيحطوا السجان شخص جسمه قوي مشان يموتوه. لما هالشخص بده يطلع يجيب الاكل، انت قاعد عم تشوف الاكل قبل ما يجي السجان بده يدخل ويفوت الاكل، يفتح لك الباب، قاعد عم تفرج بالاكل، يا ترى رح ناكل او لا؟ رح يموت رئيس المهجع ويكبوا الاكل برا او لا؟ غالبا بيجي بحطوا الاكل قدامنا، بدخلوا لنا اياه على المهجع، بيرجعوا بيشيلوه بكبوه، ممنوع تاكل. كان دائما بده يموت رئيس المهجع ويحطوا رئيس مهجع جديد، لانه بده يطلع يجيب الاكل، بيطلع راسه بيضربوه بالحديد وبيجنزر على راسه بالكهرباء، بيموت. بيجي راسه بالاكل، بصير الاكل كله دم، بيطلعوا شخصين تانيين لازم يشحطوا رئيس المهجع والاكل لجوا، نحن بنتواصل، بنحط رئيس المهجع بالنص طاوله، بنحط الاكل عليه وبناكل. هيك كان النظام. شو بدك تعمل؟ نفس الشيء ب 215، تحط الشخص بموت طاوله، تحط الاكل فوقه، ما في محل، وين بدنا نروح؟ قلت خلص يا شباب انا بدي اطلع اجيب الاكل، الشباب يقولوا لي يا عمر انت بدك تموت، هذا مو جايبه الاكل، مو لعبه، انت ولد بدك تموت فورا، خليك انت عندك حياه، بجوز تطلع انت، لان انا بدي اجيب الاكل. بيدخل السجان، حطوا الاكل على الابواب، فتح السجان الباب مره ثانيه، بده يدخل يفتح الابواب ويدخلنا الاكل. لازم انت تطلع وتوقف وضعيه الركوع قدام الباب حتى يجي يفتح بابك. واقف انا هنيك بدي ادخل الاكل، بيفتح السجان الغرفه الاولى، الغرفه الثانيه عم اسمع صوت الموت، عم يقتلوا ناس حتطلع شخره الموت ويحطوا رئيس مهجع جديد. ثواني معدوده، ما عاد اتحمل، بركض لورا، برجع لناشف، ما فينا، ما بقدر. طلعوا حدا تاني. ما بتجرأت، كان خوف. كانوا كل ما فتحوا باب الجناح احمله بتيابه، اذا كان عندنا تياب، لانه لما بيضربك السجان بكهرباء وكبل خلص ضربك إلك، بس لما بيضربك بالتجويع فانت خلص بدك تموت الناس اللي حواليك لحتى تاكل اكلها وشربها وتشرب ميتها. بالصيدنايا كان عندي دائما خطة لعيش بكرة. إذا بيجيني بس ربع خبزة بقسم نصها وبعطيها لواحد تاني، بقول له ليك رح أعطيك هالربع خبزة مشان هدف، أنا بدي آكل يوم واحد اشبع وموت. اليوم الثاني جاني نص خبزة بعطيه ربع لواحد، بقول له بدك ترجع لي إياها بعد سنة بيوم الجمعة. مع كل الناس شهرين عملت مجاعة أصعب من المجاعة اللي عاملة فينا السجان، ما آكل، بدي أحقق حلم، هذا أكبر من حلم البنايات والثروة وكل شيء بيخطر ببال البشر، أكبر بكتير، بدي آكل يوم واحد واشبع. جمعت وإجا هاليوم الجمعة وحظنا كان حلو، دخلنا أكل كتير كتير، يعني مو كتير، يعني نص خبزة الواحد، حتى نحن دخل السجان بهذا اليوم وعم يقتلنا، وانا شو لكن السيان عم يضرب، ما عم يضرب، ما حاسس، بس عم فكر يا الله اليوم بدي جمع لي من فضة 5 6 خبزات. فواحد محروق قلبه صار له ما اكل 2.5 سنين، ما له قلب يبلش. فشلنا اللي حطيت الاكل جنبه، ما لي قلب اكل، يعني انا مبسوط عم بتامل عم احلم
يوسف كان واحد من اعز اصحابي بصيدنايا، عاش معي فتره وطعماني من اكله وشربه. قلت له شو بدك؟ قال لي عمر انا صار لي شي 4 سنين ما اكلت، انا صار لي 4 سنين يعني لو فيني شيل الحجر من الارض باكله. انا شفت وراك اكل فانا اكلت كل شيء. انا كل الليل عم ابكي وشو بدي يا رب رجع لي اكله منه، هيك قول منه ليوسف، ظلمني يا رب. ما قدرت نام. اجى الصبح الثاني فتح السجال الباب ودخل الاكل على الكوريدور، وكان عقوبه ما راح يدخلوا اكل. قال رئيس المهجع حط لي واحد بنص المهجع، عند كان عقوبه اليوم انك تحط واحد بنص المهجع لانه شخص راح يموت، راح يموتوا السجان. فاجى رئيس المهجع حكي معنا مين بدي طلع؟ حاب يطلع، كانت ايامنا خلص ما ضل هدول القبضيات ماتوا كلهم. ما استرجي يطلع حدا رئيس المهجع، وهو قال بطلع انا بموت، انا ما بيتجرأ، الموت صعب. فات رئيس المهجع الغرفه واحد، كنا بهاي الايام بالغرفه 10 1 2 غرفتنا الاخيره 10. موت شخص بكل غرفه ودخل على غرفتنا ما في حدا بالنص. فشو بده يعمل؟ سجان يضرب الكل بس ينقي واحد يموته. فضربنا كلنا وشال واحد حطه بنص المهجع، قال له شلاح، شلاح وحطه على قتل. بس بلشنا نسمع شخرة الموت. طلعنا بعد ما روح السجن، طلعنا من هالشخص ما عرفنا انه وين ضرب، كان على الرقبه والوجه، فما من ملامحه ما معروف شيء، ما بتعرفوا مين الا تعرف مين الا تعد الموجودين. فنطلع هيك نحن بنعد الموجودين وما حدا يعرف مين الا هذا يلي ناتر شيء، اللي كان انا الناتر يرجع حقي اكل. فشفنا قلت له هذا يوسف. يوم واحد بعد بس يوم واحد فاجى رئيس المهجع قال لي عندي عمر هذا رح يموت، خذ اكلته. لسه ما مات، ما فيني اخذ اكلته. نحن كنا بصيدنايا البناء الأحمر، فمحكمتنا كانت ميدانية عسكرية تانية، أبشع محكمة بسوريا. بعد حوالي شي 24 يوم، يعني بتاريخ 9/9/2014 اجى السجان وقال عمر الشغري. حاضر سيدي، ما كان صار لي زمان بصيدنايا سمك كفيت الشهر. قال لي تعال على الإعدام. قال لي جيب تياب. جبنا تياب، لبسنا تياب، أخذونا حطونا بالسيارة. لك ما عم يعذبونا بقى، وين اخذونا؟ رحنا وصلنا بالقابون، وانا بعرف كيف القابون، يعني عرفت اني بالقابون. اجوا الشرطة العسكرية واخذوني لعند القاضي، مكلبش مطمش بتروح لعنده. قبل ما تدخل لعند القاضي بيجيبوا لك ورقة بتبصم عليها لما بيكونوا دايتك مكلبشين لورا، بتبصم من ورا بدون ما تعرف على شو، وبيطلعوك. بعد البصمة بتفوت عند القاضي. عند القاضي ضليت حوالي 5 ثواني، بين ال5 وال6 ثواني. فت لعنده مكلبش، قال لي كم ضابط قتلت يا عمر؟ قلت له ما قتلت حدا، اطلع لبرا. هاي محكمتي. كان يوم 3 المساء، اجى السجان صاح عمر، فكل واحد اسمه عمر بالسجن عم يرتجف. اجى فتح باب مهجعي، طلعني لعنده، قال لي ارفع جسمك. ما قدرت ارفع لانه الرعب كان، يعني نحن بصيدنايا دائما بوضعيه ركوع وايدك على عيونك. فقال لي ارفع راسك. فهي الكلمه كانت معروفه، بيقول لك ارفع راسك او طلع فيني بس وقت اللي بده يموتك، وانا ما كنت بدي اشوف وقت بدي يموت، بدي موت وانا مغمض. فما قدرت ارفع جسمي. بكل الاحوال شحطني وقال لي امشي معك، واخذني على غرفه ثانيه. فكرت انا طالعني على الاعدام لانه هو قال لي بدك تنعدم. حطني بغرفه وسكر علي الباب لحالي بالغرفه. طلعت ما في حدا. فكرت انه انا رئيس المهجع لانه انا الوحيد هون، فانا بدي موت بكره الصبح معناتها بكل الاحوال وانا عم جيب الاكل. ففكرت هيك، ولكن بعد شوي فتح باب الجناح، فانا وقفت حطيت ايدي على عيوني بنص المهجع كوني رئيس المهجع. قام زت لي الشغله، وانا شو فكرت هون؟ قنبله او قنبله غاز او شيء.
راح طلعت ورايا لقيت ربطة خبز مليانة، حبة بندورة هون حبة بندورة هنيك. طلعت أنا شو هذا؟ أنا ما عقلي ما تقبل إنه هاي ربطة خبز. وقت استوعبت إنها ربطة خبز ما استرجيت آكل لتاني يوم، ما بسترجي أقرب عليها. اليوم اللي بعده تصوري بس بهاليومين شو يعمل؟ كل ساعة يجيك سجان يسألني، كل ساعة يعني 48 مرة بيومين: عمر كيف بدك انك تموت؟ بأي طريقة بدك نموتك؟ بدك اعدام، بشنق، تقطيع؟ وانا لازم اعطيه طريقة يموتني فيها مع تفصيلات، وما بده الجواب الاول يشبه الثاني. اخذوني على الاعدام، طلعوني برا السجن وحطوني بالطريق. وضابط واقف وراي، انا ما شايف بس حاسس، تعودت انا دهناتنا تمرنوا، الدهن مثل حواسك الخمسه، انه السمع هو اللي عشنا عليه بصيدنا. فانا بوضعية السجود، وراي ضابط وراه صف عساكر، حكي شوي بعدين قال له: لقم، سدد، اطلق. وطلع صوت نار. بس انا هون ما بعرف، الخوف اصعب من الوجع، اشد من الوجع، فما بعرف شو صار. بس يعني فترة طويلة بعدها قمت انا، طلعت هيك يمين ويسار ما في حدا. انا ما بتخيل اني رح اعيش. فوقفت فكان شمس اول مرة، فغميت ما بعرف فقت. بس لساتني بفكرة شو؟ انه في قناص بشي مكان. مستحيل، انا ما مستحيل اقدر استوعب فكرة اني رح اعيش، مستحيل، ما عقلي ما بيتقبلها. وركبت بالباص ورحت وصلت بالشام، وعند الجامع بالشام، واجا واحد اخذنا، ويلي كان منسق كل شيء وما بعرف انا شو عم بصير، بس واحد اخذنا. يعني ما كنت بعرف كيف انا شكلي، كل الناس عم تطلع فيني بس ما بعرف ليش. ووصلت على فندق، والزلمه اخذني على فندق، واول فندق كعرونا قال لنا روحوا انت كنت بصيد نايم عم نستقبلك هون. رحنا على فندق ثاني، وساتني ناتر القناص يقوصني، ناتر انه رصاصه، انا بدي موت. بعدين صار بدي اسعاف، اجى حاول الزلمه ياخذني على الاسعاف، الدكتور عم يعالجني سالني انت شو بك ليش هيك؟ قلت له انا كنت بصيد نايم. حطني وبلش يرفسني بصباط، الدكتور الممرضات كبوني، مو طالعوني، كبوني، زتوني برا المشفى. بلش الزلمه يتابعوا علي، وطلعت ووصلت على تركيا لالتقي بناس يلي انا ما بعرفهم، ما بعرف حدا منهم خالص. جيت ناس كثير ناطرتنا، كلنا عم يبكوا، تيجي تقرب علي مره عم تبكي كثير وتحوشنا. وانا مريض صل، هي اول حشني وانا عبيت الدنيا دم. انا ما بعرف من هي، قلت لي تبكي؟ قلت لي انا امك ما بتعرفنا. يعني انا 34 35 كيلو، فائد الذاكره، مريض سل. حاشتني قالت انا امك، ما بعرف شو بدي لها. اجى الاسعاف والشرطه التركيه اخذتني على المشفى، لانه كنت مريض سل، لا اقدر نام ولا اكل ولا اشرب، بقدر موت بس. بعدين قالت امي تبعتني على اليونان، راح اخوي صغير معي يحمل لي الشنطه فيها شويه تيان، سافرنا اليونان، كفي على بلد بعد مقدونيا، صربيا، كرواتيا، سلوفينيا، بعدين النمسا. بالنمسا اساس خلص وقفوني يا جماعه حاجه، شو انا شايفيني جاي عم اتدرب هون، شو الرياضه الشغله؟ قالوا لي بدك تنام 4 شهور بالمشفى، قلت لهم موتوني اريح، شو بدك تنيمني بالمشفى؟ صار لي 3 سنين عايش بالسجن بنفس الغرفه، حاجه بقى. قالوا لي زعتوني، الصليب الاحمر بعتني على المانيا. المانيا اول كلمه ببلد الالمانيا والحضاره شلاح. قلت له ما بشلاح. قال لي شلاح بدنا نفتش. قلت له طلع فيني، هذا شكله ما بدك تفتش يا عمي. قال لي النظام بدك تشلاح. قلت له ما بشلاح، اذا برجع سباحه او زحف على سوريا وبموت بصيدنا يا ما بشلاح. قال لي ما بتدخل. قلت له بطلع. اخذت اخوي ونمنا بالشارع. ثاني يوم شفنا علم، وهدول ناس عليها ستره صفراء بتقول لك روح هون الطريق على الدنمارك. رحنا على الدنمارك،
عدد عائلي ما حاب يسأل عنك. كفينا على السويد. بالسويد شو؟ حصلت أول مساعدة بجنوب السويد مع الماء سكونة. فبالنسبة لدكتور عايش بالسويد فما عنده هالحالات خالص. فبيرفع هو وبيطلع على جسم يلي محفر تحفير وكله دم والثياب لازقة على الجلد بسبب الدم والجرب وألف مرض. فبيطلع الدكتور هيك بيرتفع الأدرينالين عنده ما عاد في يشتغل، فبيطلع لبرا شوي وبيرجع ومعه مترجم. بيسألني انت من شو هيك؟ قلت له انا الزلمه كنت بالسجن 3 سنين سجن صيدنا سيادة. قديش عمرك انت ليش؟ قلت له عمري 20 21 سنه. قديش كان عمرك لما دخلت على السنه؟ قلت له 16 17 سنه. هو الدكتور ما عاد يعرف شو بده يعمل، حياته مش شايف هيك شغلات خالص. كركب الدكتور بعدين بلشوا يديروا بالهم علي كثير. صدق يعني تخت كامل إلي لحالي بالمشفى. كيفت أنا لما كنت بتركيا عشت لحالي، تجي وحدة تحط لي أكل بتروح، فكنت نام على التخت هيك على التخت كله. ليش؟ لأنه أنا متعود نام هيك. بس أنا يعني سنين نمت هيك، بس اتعب نام هيك، وإذا بدي فيني نام هيك وفيني نام هيك كمان. فأنا هيك بعرف نام. يعني إذا الواحد بيمد لي جريتي 5 دقايق برجع بلاقيني هيك جمعت على بعضها. أنا شخص بحلم كتير، فيك تقولي إنه كل يوم. أنا في تعبان، أنا بركض كل أحلام بركض. يا حلم عم يركض وراي المخابرات، يا حلم أنا بالسجن كل يوم. بحب العصافير كتير كتير، كنت روض عصافير كتير. فهذا الشيء لعب دور كتير انه انا احب منطقتي، لانه كنا على البحر، ساكنين على البحر بالضبط على البحر، وغابات ومنطقة رائعة جدا، جمال رائع جدا. كسجين 3 سنوات بالسجن خسرت اهلي وكل شيء، فبشكل طبيعي انا فكرت بالانتقام، او فكرت يعني انا بس بدي يوم اتشجع وامسك السجن واكله بسنانه وموت بعدها، ما مشكله. بدي شي يوم يعني اتشجع واعمل شيء، او اذا يا رب طلعت مكنه واحمل حجره، ما تمكن المدفع حجره ولا اعمل مجازر فيها. بس بشكل عام يعني انا هذه الفكره يعني صرت احلم فيها حلم، ودائما عم فكر بالموضوع. هذا الامر بتعب، انه انت بتحس حالك ضعيف، وهذا شعور بشع. الشخص يلي بيعمل مجازر، يلي بيخرب دنيا، يلي بيرمل مرة او بيتم طفل او بيخرب مستقبل، هذا ما لازم يضل حر على كيفه، هذا لازم يدخل سجن. فهدول انا بفكر فيها كثير، يعني لازم هدول لازم يوصلوا لمحكمة دولية. أنا بدي أشارك تعمير، أنا عندي مسؤولية في شيء اسمه حب الوطن، نحن ما كنا نفهمه، بتفهمه لما بتطلع برا بلدك وما بتقدر ترجع عليها. أنا بشوف سوريا مثل اليابان، يعني اتدمرت كلها، مثل ألمانيا اتدمرت كلها، وبعدين شعب قبضوا بيرفعوها.